السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا كامل بخير. Aujourd'hui, on va voir la leçon de conjugaison. On est avec les élèves de la cinquième année primaire. Comme vous voyez sur le livre, ça c'est le livre de la lecture. On est à la page 41. La fois passée, qu'est-ce qu'on a fait avec les élèves? On a fait le verbe être et avoir au présent de l'indicatif. C'était sur le projet 1, séquence 2. Et séquence 1, كنا شفنا les verbes pronominaux. Alors, نعاود المرة اللي فاتت أو المرة السابقة كنا درنا في هذا الدرس اللي هو أو عفوا في هذه المادة مادة التصريف اللي هي مادة الكونجوغيزون. كنا شفنا لو فيرب اتر و افوار كيفاش نصرفوهم، وشفنا ايضا في السيكونس رقم واحد كيفاش نخدموا الفيرب برونومينال. اوجوردي اليوم عندنا دو جروب، عندنا نوعين من لي جروب وعندنا نوعين من لي فيرب. حنا خيرنا على سبيل المثال كما راه عندك موضحنا سور لو ليف، قلنا رانا لاباج 41. هنا عطاو التلميذ لو فيرب اكومباني وعطاونا لو فيرب شوازير. قبل ما ندير هاد لي دو لوسون ماذا بيا اللي التحقوا بينا اليوم او هاد المره يعملوا الاشتراكات، يعملوا لي جيم، يبارطاجوا، ودائما التعليقات الجميله تاعكم هي اللي راهي تحفزنا وتشجعنا باش نواصلوا هذه الدروس اللي انا نقدموها. دائما انا قلت هذا الدروس كاين هي مخصصه الاولياء اللي ما يقدروش يديروا يعني هذه الدروس الخصوصيه وهذا الدعم، هاد لي كور للابناء نتاعهم. كاين اولياء عندهم بسلامتهم ثلاث اولاد او 4 اطفال، معناها كامل يقراو لي كور تاني واحد يحسن عون خوه. اذا انا هذه خصصتها هاد القناه. كاين بعض التلاميذ اللي تكون فاتتهم الدروس، ربما مثلا الفصل الاول ما خدمش الابن تاعو، او ربما مثلا في السنه الثالثه ولا الرابعه ما حكمش مليح لاباز نتاعو. هذه المخصصه، هذه القناه عفوا، راهي هي الطريقه. دخلوا فيها، كبروها لنا، بارطاجوا مع الحباب نتاعكم، خلوا الناس تستفاد. نرجعوا الى الدرس نتاعنا. قلت عندنا لا كونجوغيزون نتاع لي فيرب دو بروميير و دوزيام جروب. هنا حنا في الكتاب عطاونا دو فيرب، عطاونا لو فيرب اكومباني وعطاوني لو فيرب شوازير. كيفاش حنا نخدمو اون كلاس تصريف هذا الافعال؟ هنا عندي لو فيرب اكومباني، انا راني كاتباتو هكذا، يعني اخر الحروف الاخيره نتاعه اللي هي الاو ار. واش معناتها هذا الاو ار؟ معناها هذا الفعل راه فعل خام، معناها فعل ما راش مصرف. كيفاش نعرف بلي هذا فيرب سي ان فيرب نون كونجوغي؟ على خاطر راه يكمل بالانفينيتيف نتاعو. هذه اللي انا كتبتها بالاحمر هو يعني الحروف اللي تبين لي بلي الفيرب نتاعي هذا مازال ما تصرفش. الوغ حنا باغي نصرفوه فاش؟ هاد لو فيرب اللي هو فيرب تاع بروميي جروب. واش معناتها بروميي جروب؟ في علماء اللغه الفرنسيه قسموا الافعال الى 3 مجموعات: بروميي جروب، دوزيام جروب و تروازيام جروب. المجموعه الاولى كيفاش نعرفها من المجموعه الثانيه او الثالثه؟ هي تكمل بالاو ار، يعني اخر الحروف نتاعها هي الاو ار. اذا لما التلميذ يشوف ان فيرب نون كونجوغي qui se termine par ER, على بالو لهذا الشيء يقرا في السنه الرابعه، على بالو بلي سي ان فيرب كي ابارتيان او بروميير جروب. دونك حنا غادي نصرفوا هذا الفيرب. هذه بالنسبه لي فيرب تاع البروميير جروب راهي مراجعه الدرس نتاعنا اليوم. هما لي فيرب تاع الدوزيام جروب كيفاش نخدموهم اليوم. يعني قلت سابقا، ارجعوا الفيديوهات السابقه، قلنا بلي هذا العام هذه السنه كاين دروس داروها لنا قال لك تندار اون كلاس، وكاين دروس طلبت منا الوزاره باش يخدموها الاولياء. على هذه انا نقول هذه القناه دخلوا وتبعوا الدروس. كاين دروس ماهيش محذوفه كما العام الماضي. العام الماضي قلعونا دو بروجي، هذا العام لا، راه عندنا 4 بروجي ما قلعونا ولا درس. ولكن الحاجه جديده هذا السنه انه كاين دروس تندار اون كلاس مع ليليف، يعني الاستاذ نتاعو التلاميذ نتاعو، وكاين دروس اخرى راها تندار في المنزل. معناها لازم الاولياء يخدموها هما مع الابناء نتاعهم. يعني كاين اولياء ما يعرفوش اللغه الفرنسيه، راني شرحت هذا الفيديو بالذات، راهي في هذا الشيء اللي نقول فيه شرحته في الفيديو السابق. ادخلوا وتبعوا وشوفوا الدروس اللي تندار يعني في المنزل. الوغ نعاود نقول بلي هاد لي فيرب اللي هو الفيرب تاع بروميير جروب حنا غادي نوريكم كيفاش نخدموه. هذا راه يكمل بالاو ار، معناها لانفينيتيف نتاعو. واش معنى كلمه انفينيتيف؟ يعني الحروف الاخيره اللي تبين لي بلي الفيرب نتاعي ماهوش مصرف. دروك طلبوا مني انا باش نصرفو. فاش نصرفوه في البريزون دو لانديكاتيف. واش معناتها لو بريزون دو لانديكاتيف؟ معناتها
المضارع، معناها حركة أو فعل نقوم به الآن، حاجة نديرها درك. الوغ حنا نكتبوا كامل لي برونو بيرسونيل سوجي اللي هما الضمائر نتاوعنا. عندي جو، عندي تو، إل مع ال، نو، فو، إل و ال أو بلوريال. جو معناتها أنا، تو معناتها أنت أو أنتي، عندي إل هو، ال هي، نو معناتها نحن، فو معناها أنتم أو أنتن، إل أو بلوريال معناتها هم، و ال أو بلوريال معناتها هن. بعد اللي نكتبوا كامل هاد اللي برونو بيرسونيل سوجي، واش نديرو حنايا؟ حنا نعلمنا التلميذ لما نعطوه لو فيرب من هذا اللي هو مثلا لو فيرب يعني ان فيرب تاع بروميي جروب، انا ندير الدائره، معناها غادي هو يتعلم يحذف هذا الاو ار، واش غادي يبقى له؟ غادي تبقى له هاد الحروف اللي سميناها لو راديكال، هذه سموها لو راديكال. واش معناتها؟ معناها الحروف الاصليه للكلمه التي لا تتغير. هاد الحروف هذه انا راني كتبتها اللي هو لو راديكال. كتبت الراديكال انا كتبته كما راكم تلاحظوا من جو حتى للال او بلوريال. هكذا صرفت، لا مازال ما خدمتش. انا نحيت او ار معناها قلعنا لانفينيتيف وخلينا راديكال. الراديكال كتبناه، درك واش لازم عليا نزيد؟ غادي نضيف دروك التيرمينيزون. التيرمينيزون اللي غادي نضيفها غادي نخدمها اون ستيلو روج. الوغ القاعده نتاعي راهي تقول الفيرب نتاعي مثلا هذا اكومباني، لما نصرفه انا في الجو كتبت الراديكال، واش لازم عليا نزيد حرف الاو. هذا اكومباني باغي نصرفه انا في تشو، غادي نزيد او اس. اكومباني غادي نصرفها هنايا في ايل و ال، ندير الاو. اكومباني باغي نصرفها انا فاش؟ غادي نصرفه في نو، معناتها واش غادي نزيد؟ غادي نزيد او ان اس. التيرمينيزون تاعي هي او ان اس. نعاود نرجع اكومباني نصرفوها في فو واش تعطينا؟ يعني شاي الاضافه اللي نزيدها غادي نزيد او زد. واخر ضمير اللي هو ايل و ال او بلوريال. الوغ اكومباني باغي نصرفها في ايل و ال او بلوريال، واش غادي نزيد؟ ما غاديش نزيد او اس ولا او زد، غادي نزيد او ان تي. اذا انا كيفاش نقراها دروك؟ الوغ عطاوني اكومباني، صرفتها هنايا، هنا انا قلعت الاو تاع الجو. علاه؟ لخاطر لو فيرب نتاعي راه يبدا بفوايل والجو تكمل بفوايل. نحيو الاو تاع الجو ونديرو هذه لابوستروف، هذه الشرطه. علاش؟ باش تفاسيليتي برك النطق نتاعي يكون ساهل. الوغ جاكومباني تيرمينيزون او، tu accompagnes terminaison es, il ou elle accompagne terminaison e, nous accompagnons terminaison ons, vous accompagnez terminaison ez, il ou elle accompagne terminaison ENT. للمعلومة فقط accompagner معناها الفعل، هذا الفعل معناها يرافق. دوك ندخلوا ونروحوا للدوزيام جروب، المجموعة الثانية. هنا عطاونا حنايا لو فيرب شوازيغ. لو فيرب شوازيغ معناها يختار، ولكن باش يكمل الانفينيتيف نتاعه كيما الاولى لا، هذا يكمل بالاو ار وهذا يكمل بالاي ار. معناتها الافعال لما يعطوني مجموعة تاع لي فيرب تكمل بالاي ار، يعرف التلميذ باللي سي ان فيرب كي ابارتيان او دوزيام جروب. كيفاش نصرفوا انا؟ نفس الطريقه. كتبنا حنايا لي برونون بيرسونيل سوجي كيما راه موضح، ومن بعد نحينا هذا الاي ار اللي ندير عليها انا دائره. واش يبقى لي؟ il me reste le radical. الحروف قلنا الاصليه للفعل او للكلمه اللي ما تتغيرش تقعد هي. الوغ هذه شواز انا كتبتها كامل من جو حتى في تو، في إل و ال، في نو، في فو، في إل و ال او بلوريال. ومن بعد غادي ندخل عليها التيرمينيزون. التيرمينيزون اللي نديرها هنا ماشي نفسها اللي نديرها هنا، لاخاطر لو كان ندير هنا معناتها سي ان فيرب تاع بروميي جروب. لا، هذا او ار تيرمينيزون تاعه بالاو او اس اكسيتيرا، وهنا عندي الاي ار. اذا التيرمينيزون غادي تكون فيها اكيد حرف الاي. هنا واش غادي نزيد اي اس. الوغ تولي جو شوازي. في تو نفس الشيء ندير اي اس. إل و ال عندي ندير اي تي. في نو ندير اي دوز اس او ان اس. في فو واش ندير اي دوز اس او زد. في إل و ال او بلوريال واش نضيف؟ جاجوت اي دوز اس او ان تي. اذا كيفاش ننطقها؟ الوغ عطاوني لي فيرب شوازيغ اللي قلنا معناها يختار او يخير.
كيفاش صرفناها او كيفاش ننطقها. نحينا قلنا الاي اخ، كتبنا الغاديكال اللي بقى لي، هذا الغاديكال كتبناه كامل، ومن بعد درنا التيرمينيزون نتاعي. الوغ النطق نتاع جو شوازي، tu choisis، il ou elle choisit، nous choisissons، vous choisissez، il ou elle au pluriel choisissent. بهذه هي الطريقه كيفاش تخدمي انت مع الابن نتاعك. انت واش تحفظيه؟ نحفظوا حنايا التيرمينيزون، معناها الحروف اللي نزيدها في الاخير. على قلنا تيرمينيزون هي اللي يكمل بها الفيرب. الوغ بالنسبه لي فيرب تاع البروميي جروب شي تيرمينيزون تاعه، انا معلمه التلاميذ نتاعي قاعده صغيره وين نكتب له بهذه الطريقه. نكتب مثلا جو وندير انايا السهم بالنسبه لي فيرب تاع البروميي جروب. واش تقابله الاو. واش معناتها هذه تقابله؟ معناها هو ديجا راه يعرف الطريقه هذه، لما ينحي لانفينيتيف يبقى له الغاديكال، غادي يكتب الغاديكال. اذا واش يخصني هنا؟ تخصني تيرمينيسون. الوغ هذا جو واش يقابله دربك؟ تقابله الاو. اذا انا معلمه التلاميذ، يعني باش نسهل له فقط الفهم والحفظ، ندير جو وندير هذا السهم وندير تيرمينيزون. اذا جو تقابلها او، تو تقابلها او اس، il ou elle تقابلها او كما راكم تشوفوا. عندي نو واش تقابلها؟ غادي تقابلها او ان اس. فو واش ندير هاد لا فلاش وندير او زد. وعندي il au pluriel ولا ال au pluriel نفسها ندير او ان تي. هذه بالنسبه لي فيرب تاع البروميي جروب. من جهه اخرى تاني نعاود نعلمه ونوريلو باللي التيرمينيزون تاع الدوزيام جروب شهيه. الوغ ندير جو واش تقابلها اي اس، نروح لهنايا لو تو وندير اون فلاش هكذا يقدر يحفظ. ندير اي اس ومن بعد عندي il تيرمينيزون هنا تاعي هي اي تي، ومن بعد نكتب له نو ونديرو تيرمينيزون اي دوز اس او ان اس. عندي فو ندير لا فلاش نتاعي وندير اي دوز اس، عفوا اي دوز اس او زد. واخيرا عندي il او بلوريال لا فلاش نتاعي وندير اي دوز اس او ان تي. هذه هي الطريقه، هو يحفظها بهذه الطريقه. جيبي له انت يا لاغدواز، اكتبي له هاد لي برونون بيرسونيل سوجي، ديري له لا فلاش، ومن بعد اعطيه مجموعه من الافعال. ان شاء الله نكون خفيفه عليكم، ان شاء الله تكونوا فهمتوا واستفدتوا من هذا الدرس. ان شاء الله غدا بحول الله غادي نخدموا التطبيقات في الكاي داكتيفيتي على باج، راه هنا موجوده عندي على باج، عفوا دقيقه برك، عندي على باج 42 في الكاي داكتيفيتي كما راكم تشوفوا هنا لا باج 42. راه عندي سلسله من لي فيرب، هما راهم عاطينكم نفس الافعال، لي فيرب لو فيرب اكومباني و لو فيرب شوازير. نخدموهم هذو مع بعض بعد اللي هو يكون ديجا حفظهم، ونخدموهم مع بعض. ان شاء الله برك تستناوني في الفيديو القادم ان شاء الله. ما تنسوناش بالدعم، ما تنسوناش بالجام والتعليقات الجميله. بارك الله فيكم، إلى الملتقى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.